السلام عليكم حبيباتي حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى اختي وخواتاتي وخوتي، نتمنى كلشي يكون عندكم مزيان وعائلاتكم وليداتكم كلشي بخير. انا اليوم جيت ن partager معكم الهدايا اللي شريت راسي، اختي برعت راسي ملي مشيت للسعوديه، الله يتقبل. نوريكم، بغيت ن partager معكم الهدايا اللي شريت راسي. كيف كتشوفوا هاد الثوب ما شاء الله، ثوب جوهره غزال ما شاء الله عليه. هذا شريته من مكه، هذا من مكة المكرمه. وخديت واحد اخر بحالو، هو هذا الخضر ملكي royal، حتى هو غزال. ها نتوما كتشوفوا معايا، شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله، داكشي غزال، داكشي روعه. شوفوا هاد الثوب حتى هو شريته ما شاء الله عليه، في ال violet خفيف وفيه الزقلي. شوف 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 تبارك الله. وشريت حتى هاد الثوب. et donc هاد ربعه الثوابات هادو ما شريتش منهم ال double باش ما يلبسوش بحالي في المناسبات، خديت غير ليا هاد اللون هذا بيض وفيه هذا بحال الجلدة ديال الحنش. وخديت هاد ال déodorant هادو ديال العود، خديت منهم ثلاثة. وخديت هاد الريحة العود غزاله من عند القراشي. وخديت هاد الريحة هادي كلمات، شوف l'emballage ديالها، هادي déjà استعملتها، داكشي علاش محطوطة مقلوبه، نقلبها نشوف نوريكم. هي هادي كلمات، شوف غير l'emballage بعدا كي داير. انا tellement عجبني l'emballage ما بغيتش نرميه، واخا كانوا عندي les kilos زايدين في la valise، كان عندي surpoids، وحاولت ان شاء الله وتبارك الله حاولت نقاد داكشي والحمد لله ما خلصتش على ال bagage ديالي، واخا كان عندي زايد بزاف. في الاول كانت عندي غير une seule valise اللي راها كبيرة ديال 23 كيلو، وانا تقديت بزاف و malheureusement كنت شريت غير فاليز اخرى صغيرة parce que je savais pas بلي عندي الحق في فاليز كبيرة اخرى، يعني 23 plus 23 عاد عندي 7 كيلو نطلعها معايا في الطياره. من بعد ولا عندي surpoids بزاف، donc كان خاصني نقص من la valise الكبيره. heureusement كانوا عندي les sachets كبار، هي فاش نقص وهي فاش دوزت داكشي مزيان وما خلصتش عليهم حتى شي حاجه. نوريكم هاد الريحة هذيك دايرة حتى هي غزاله. هي هذه غزاله تبارك الله ما شاء الله، الله يسخر. خديت هاد الصلايات عندهم الصيكان ديالهم باش من تكملي صلاتك تهزيها معاك. déjà عندي وحده بحالها هنايا، ولكن بغيت نزيد واحد جوج، وزدت هذه في الزرق وهذه en noir. وعجبوني هاد الصويكات هادو خديت منهم نيت لبنت اختي وقلت نخلي واحد ليا، داكشي اللي كان. donc نعاود ن partager معاكم التواب، نتمنى يبانوا لكم مزيان. هاد الابيض هذا غزال عجبني بزاف صراحه، باقا حيره ما عرفتش من خياطة غندير ليهم، ولكن ان شاء الله الخياط هو اللي غادي ينصحني، شوفوا شنو غيقول لي. donc شوفوا معايا المشتريات ديالي. et donc هادشي بلا عبايات، انا غن partager معكم العبايات اللي خديت حتى هما. خديت هاد العباية كيف كتشوفوا، هاد الكحله فيها فريفرات من les manches، هادي خاصة غير في المناسبات الحضور، غزاله ما شاء الله عليها. هادي حتى هي خديتها من مكة ما شاء الله. خديت هاد الكحله هادي بالشبكه في les manches، هادي حتى هي خديتها من مكة، موديل ديالها زوين. انا كنت باغا ناخذ شي حاجة اللي فيها هاد الشبيكات في les manches ومن تحت هي فيها هاد ال motif هذا. j'espère bien يكون يبان لكم الموديل. هادي جاو غير من التحت بحال قلتي من جهة ديال الخراط فين تيكونوا من التحت دايرين فيهم هاد الشبيكه هادي وفي les manches من هنا. داكشي غزال تبارك الله ما شاء الله. وخديت واحد العباية هادية ديال tous les jours، الا كنتي خارجه مسخرة ولا الا كنتي باغا تصلي. خديت هادي ما عندهاش الشال ديالها ولكن كتجي زوينة في اللبسه. وخديت واحدة اخرى هي هاد الخزيه حتى هي ديال تخرجي بها ولا تصلي بها، ولكن ماشي ديال العراضه. ديال العراضه عندك هاد الكحله هادي اللي فيها الفريفرات من تحت وفي les manches، وعندك هاد الكحله اللي فيها الشبيكه من هنا. تبارك الله داكشي غزال ما شاء الله. زعما والصراحة الثمن يعني كاين الغلا شويه، ماشي ما كاينش الغلا، يعني حاجة زوينة c'est normal غالية شويه، ولكن ما يهمش اختي الواحد يتهلا في راسو. الا ما جاش يتهلا في راسو في من غيتهلا؟ اللهم يتهلا في راسو. وغنوريكم العباية واحدة اخرى هي ديال tous les jours، هي هذه العباية الثالثة ولا نقولوا عليها الرابعه. حتى هذه تقدري تخرجي بها ولا تصلي بها ولا تمشي بها للجامع ولا، donc ماشي مشكل، تقدري تستعمليها tout le temps. خديت لوينات مختلفين باش ما نبانش بلي راني شاريه نفس الحاجه. donc هاد الزرقاء هادي عندها هاد الشال ديالها هنا حتى هو زرق. صراحة الشيلان ديالهم ما عجبونيش بزاف parce que ما فيهمش الطول وما فيهمش العرض. وحتى الخزيه عندي الشال ديالها حتى هو كي قلت لكم ما فيش الطول والعرض. والكحله حتى هي عندي الشال ديالها. المهم ماشي مشكل الشيلان تقدري dépanner باي شال عندك في la même couleur، راه غادي يجي معاه زوين. وليني ال cadeau الزوين اللي شريته في الاخر هو هذا، غنوريكم. تبارك الله ما شاء الله. بلاتي نفتح la boîte. خديت هاد la bague، صراحة غير بغيت غير تذكار، bague en or ما فيهاش الحجر، ما فيهاش الحجر، غير كتبان كتبري ولكن ما فيهاش الحجر parce que كتبري، parce que تما عندهم الذهب pur ما كيكونش مخلط، ماشي بحال ديال هنا المغرب كيكون مخلط بزاف بالمواد اخرين. داكشي علاش كيكون هو اولا تيكون صحيح. هنا ديال المغرب هما عندهم الذهب ديالهم fragile parce que purement ذهب. تبارك الله ما شاء الله. هاد الذهب شريته من مكه، هاد الخاتم الله يسخر، تبارك الله ما شاء الله. ايوا حبابي وحباباتي، بغيت ن partager معكم المقتنيات ديالي من هاد الرحله، وبغيت نشري هاد الذهب باش صراحة ما نضيعش الفلوس كاملين غير في الحوايج ولا غير في الثواب. قلت اللهم نشري شي حاجة de valeur اللي غادي تبقى عندي. et bien sûr راني خديت العائلة والناس les plus proches، خديت ليهم صراحه، ماشي ما خديت ليهمش، ولكني تهليت في راسي اكثر. ايوا هادشي اللي كاين، بغيت ن partager معاكم. تبارك الله ما شاء الله، نعطيكم فكرة على داكشي اللي كاين تما، التوابات اللي كاينين. هذا قال لي عليها باقا جديده، زعما موديل باقي جديد، هي والخضره، الثوب الخضر هذا بحال غير la couleur اللي مختلفه. donc هذا الخضر وهذا الكرونه خديتهم من مكه. par contre هاد الموف وهاد الابيض خديتهم من المدينه. et donc voilà، انا كنعاود نوريكم شنو شريت. voilà خواتاتي وخوتي، الله يكتب لكم هذاك المقام والهلا يحرم منه شي حبيب والهلا يحرم منه شي مسلم. voilà هادشي اللي كاين اخوتي، وتبارك الله عليكم والله يسخر لكم. نهاركم مبروك والسلام عليكم.